والسلام عليكم. ان شاء الله راح نكمل هنا الجزء الثاني من المحاضرة مالت الووبينج كوف. هنا راح نتحدث على الكلينيكال مانجمنت. هناك تحدثنا على الكومبليكيشن، تحدثنا على السيجنيفيكانت مالته، كاركترستيك، الاعراض مالته شو قد تبدا هيك شيء. هنا شنو حيأثر عليه اخذناهم. زين هنا ايش راح ندرس؟ راح ندرس على الكلينيكال مانجمنت اللي هي الدايجنوسيس اول شيء، ثاني شيء التريتمنت، ثالث شيء الكومبليكيشن مانجمنت. diagnosis والتريتمنت والكومبليكيشن مانجمنت، يعني احنا شلون حنتعامل ويا المرض. هنا ندرس شلون نتعامل ويا المرض. اول شيء نشخصه، ثاني شيء ان نعطيه ادويه، ثالث شيء اذا كان مرتبط بكومبليكيشن اللي اخذناهم نعطيهم ادويه بشكل خاص. زين الدايجنوسيس مالته احنا حسب ما عرفنا انه هو يسبب شنو؟ سبيوتم. فلهذا الشيء حناخذ اول شيء كلتشر مال سبيوتم، واللي هي تعد شنو؟ الجولد ستاندرد، اللي هي شلون القاعده الذهبيه او الشيء الاساسي. بس شنو السر عندها لو sensitivity after 2 week، لو sensitivity after 2 week. بينما شنو ناخذ PCR اللي هو highly sensitive، بس شنو ideal during early illness، بداية المرض. بينما النوع الثالث اللي هو serology اللي هي المرحلة الأخيرة من المرض. يعني مش نقدر نقسمه هيك. شوفوا احنا هاي مرحلة، مرحلتين، 3 مراحل. هاي المرحلة الأولى راح نقدر ناخذ بها الكلتشر اللي هي أسبوعين. احنا هاي بس شنو لو سنسيتيف. زين هاي المرحله الثانيه نقدر ناخذ بها البي سي ار اللي هو هاي سنسيتيف، اللي هي همين بالايرلي. هذين اثنيناتهم مراحل ايرلي المهم بين اعراض. هنا هاي السيرولوجي اللي هي الليتر ستيج، اللي هي هنا وين اذر تيست ار نيجاتيف. السيرولوجي اللي هي الليتر ستيج اللي هي المراحل الاخيره من المرض. زين لجأنا له لأنه اختفت الأعراض من الجسم، اختفى ممكن السبيوتم، فما راح يطلع عندنا موجب. زين هسه هنا التريتمنت. ثاني شيء طبيعي عندنا أهم شيء التريتمنت. شوف احنا قبل شوي حكينا إنه إذا أعطينا التريتمنت تقلل لنا 5 أيام من الإصابة. فالتريتمنت الغاية من عنده إنه نخفف الإصابة ونقدر نقاوم المرض، لأنه هو بالذات للأطفال هو مؤذي بشكل. فيقول لك الأنتيبيوتيك فعال بالإيرلي ستيج. ليش؟ لأنه يقلل السيفيرتي اند ترانسميشن. هذا الشيء كلش حلو، انه هو شيء يقلل السيفيرتي الشدة مالته والترانسميشن. زين ريكومندد دراج، الأدوية اللي ينصح بها هي الأزثرو والكلاريثرو والأرثرومايسين، مجموعة مايسين كلهن. احنا not effective in altering the course during the paroxysmal stage. احنا يعني شلون ما نسيت هاي، يعني شلون وضحنا افكتيف يعني ما فعال بالترنج الكورس، بتغيير الكورس خلال الباروكسيزمال ستيج، يعني اقل فعاليه نقدر نقول. نوت افكتيف مو هالقد فعال. او في دقيقه لان انا اعرفها بس ما تجي شلون اترجمها. احنا يعني هي الاعراض مالت الباروكسيزمال الستيج اللي هي الووبينج تطلع يعني فهمتوني شلون تطلع ما راح يقدر يمنعهن، بس هو يقلل السيفيرتي هيك شيء. احنا supportive care include oxygen، يعني يقول لك اذا نريد نضيف له شيء نضيف له الاكسجين ونضيف له الهايدريشن. شوفوا من الكومبليكيشن اللي كانت عندنا انه هو يصير عند الاطفال بالضبط يصير عندهم اختناق ويصير عندهم ديهايدريشن. فلهذا الشيء احنا حنلجأ انه نعطيهم اكسجين ونعطيهم هايدريشن. زين هسه الكومبليكيشن كانت من ضمنها شنو؟ كانت عندنا بالريسبيراتوري يسوي نيمونيا، وبالنيورولوجيكال يسوي سيزر ويسوي كونفولجن وكذا. فاحنا هنا ايش حنسوي؟ النيمونيا بسبب سكندري بكتيريال انفكشن، فحنعالجها من خلال الانتيبيوتيك. زين هسه الكنترول اند بريفنشن. يقول لك الكنترول احنا شوفوا احنا قلنا اول كلمه عليها انه هي كونتيجيوس بشكل. فاول شغله لما يقول لك هاي الشغله كونتيجيوس ايش حتسوي؟ ايزوليشن طبيعي. فيقول لك ايزوليشن خلال الانفكشيوس بيرود اللي هي الكاترال اول 3 أسابيع من الباروكسيزمال. زين الايرلي انتيبيوتيك تريتمنت ريديوس الترانسميشن. يقول لك العلاج بدايه المرض راح يقلل لي من الترانسميشن مالته. الكونتاكت مانجمنت الاشخاص المحيطين بالمريض شلون يعني حنتعامل وياهم؟ راح نعطيهم بروفيلاكسس عمدا ما ينتشر المرض من شخص لشخص. فهنا خاصه للاطفال اللي هم مناعتهم ما قد. فالمهم اميونايزيشن
essential to achieving herd immunity. احنا يقولك يعني الغاية معناتها ضرورية عمدنا نقوي المناعة مالت الشخص، فاحنا ايش حننطي؟ بوستر دوسز اللي هي معززات يعني مقويات، احنا اللي هي كريتيكال اساسية تو كاونتر وارنينج اميونيتي، علما للاشخاص اللي هم المناعة مالتهم بدها تتراجع. احنا زين هسه الفاكسينيشن، احنا شعبنا اثنين نوعيات من الفاكسين، فاكسين وول سيل فاكسين وعندنا سيلولر فاكسين. الوول سيل فاكسين عبارة عن كائن يعني يموتون وينطونك اياه بس شنو مؤذي بشكل. زين السيلولر فاكسين حيعطيك اجزاء بيوريفايد، اجزاء من الكائن، يعني مو الكائن كله او مو الاورجانيزم بشكل عام، فاجزاء من عنده. فاحنا يقول لك الاثنيناتهم هم فعالات، بس الوول راح يصير عنده مور سايد افكت، بينما الثاني الفعالية مالته اقل ولس سايد افكت. هنا زين with warning immunity. warning immunity يعني هو ما حيكون شو اسمه لايف لونج، لا تدريجيا ترجع المناعة مالت الشخص للأسوأ، مو للأسوأ قصدي يعني الأصله شلون ما كان يرجع. زين هسه رجعوا حكوا عليهن اللي هي الوول سيل بيرتوسيس فاكسين، يتكون من كيل بوردتيلا بيرتوسيس، يعني بيرتوسيس مقتولة. فالمهم هاي البيرتوسيس ايش حتكون هاي انديو سترونج اند لونج لاستنج اميونيتي، تأثيرها قوي وفترته طويلة. فهذا يعني يقول لك هي مقتولة بس، وعبارة عن لقاح من بكتيريا مقتولة ندخلها بالجسم، راح يكون تأثيرها قوي وفترته طويلة. السايد افكت مالته فظاعة، احنا لانه حيسبب فيفر، سويلنج، ريدنس، بين بالمكان اللي انجكتد، مقارنة بالسيلولر. احنا الاستخدام مالته راح يكون شو اسمه الاندر ديفلوبينج، اللي هي الانكم مالت الكانتري الانكم مالتهم ميل تو لو، يعني الدول التعبانة هيك افضل تعبير. فاحنا الفعالية مالته shall provide robust protection but high reactogenicity limited its use. احنا يقولك هو صحيح انه يوفر حماية قوية، بس هو شنو عنده تفاعل قوي بالجسم وتأثير قوي، فهذا الشيء هواية بلدان امتنعت عن استخدامه. زين احنا الفاكسين تايب هذا النوع الثاني اللي هو السيلولر بيراتوسيس. شو حياخذون بيوريفايد انتيجين من البورتيديلا، مثل التوكسينات مالتها. احنا قلنا عندها اثنين توكسين، البيراتوسيس توكسين شو اسمه الثيروت اي مالت الحنجرة توكسين. الفيلمنتس احنا هيموغلوتين والبيراكتين والفيمفيريا. زين فاميونوجينيسيتي احنا هنا الكومبوزيشن خلصنا، اللي هو عرفنا انه هي ما راح يجيبون كائن لا مقتول ولا شيء، انما جزء من عنده. اميونوجينيسيتي المناعة مالته راح تكون مودريت. هنا السالفة المزعجة بي حيكون مودريت مقارنة بمن بالوول. احنا السايد افكت مالته راح تكون اقل طبيعي، يعني حياخذون جزء بس. الاستخدام مالته used in high، احنا شوفوا احنا طبيعي الاشياء الاقل خطورة او كل شيء يعني بشكل عام شو اسمه مالته الاستخدام مالته او المساوئ مالته قليلة، حتلقاه بالدول المرتاحة او الدول اللي high income. زين often combined with the يقول لك هذا العلاج او السيلولر بيرتوسيس فاكسين مرات نطبقه ويا فاكسينات ثانية اللي هي فاكسين مالت الدفتيريا والتيتانوس. فالمهم ايش حنسميه دي تاب او تي داب. خوش حدي دي تاب، انا سميته هيجي دي تاب او تي داب. زين الدي تاب المن للchildren، تي داب المن للادلتس. زين الفعالية مالته المو حلو بيها هذا reducing disease severity and transmission but associated with a shorter duration of protection and booster doses are required. يعني احنا ايش حيقول لك هو حيقلل من السيفيريتي والترانسميشن مالت المرض، الشدة مالت المرض والترانسميشن حيقلل من عندهم.
بس مو حلو بيه انه شورت ديوريشن، الفتره مالته قصيره، ولازمه دعم بوستر دوزز، ولازمه شو اسمه، والوونينج مالته انه شخص مثلا اخذه مثلا اخذه اليوم ممكن السنه الجايه ينصاب بالمرض، لانه راحت مناعته من اليوم للسنه الجايه. فلهذا الشيء بوستر دوزز محتاج. حنلقى انه هو 5 جرعة ياخذ الطفل من عنده. زين، هنا حناخذ الكومبينيشن فاكسين. هنا حناخذ الكومبينيشن فاكسين. احنا ايش قلنا حينطبق ويا التيتانوس ويا الدفتيريا. دي تاب للتشيلدرن، تي داب للادلت. انا شو سويت صراحة؟ دي تاب تشيلدرن دي بدي، بينما تي هنا تي داب من للكبار. ليش؟ تي شو اسمه تينيجر، تينيجر هيك، لان فهذا الشيء بس هيك طبقتها يعني تينيجر. فدي تاب تشيلدرن مشيتها بس حسب اول حرف. هلهم دفتيريا، تيتانوس، السوديولار بيراتوسيس used in children under 7 years. هذا النوع دي تاب يستخدم للأطفال عمرهم أقل من 7 سنين. زين، تي داب شنو هم من التيتانوس و reduced dose of diphtheria and cellular pertussis، يستخدم للأدolescent and adult. زين، الجدول مالت اللقاح شنو هو؟ برايمري سيريز السلسلة الأولى، الأدolescent and adult، البريجننت ومن، هذول الفئات كل واحد منهم راح ياخذها بشكل. الأطفال راح ياخذون 5 جرعة اللي هي بالشهرين وبال4 أشهر وبال6 أشهر. احنا نعرف انه هذا المرض ما راح الام ما راح تحمي ابنها من هذا المرض، او الانتي بوديز مالت الام ما راح تحمي الطفل من هذا المرض. زين، فلهذا الشيء الشهرين وال4 أشهر وال6 أشهر ويا البوسترز احنا بال15 شهر وبال18 شهر الى 18 شهر قصدي، ومن 4 إلى 6 سنين. يعني هاي 1 2 3 و4 و5. زين، يعني بالشهر الثاني وبالشهر الرابع وبالشهر السادس نبغى نضيف لهن نص سنة، فايش راح تصير؟ 1.5 سنة، ونبغى وراها ورا 2 سنين حتكمل الموضوع. زين، الأدolescent and adult حننطيهم مثل ما قلنا تي داب اللي هو تينيجر بش وقت عمر 11 إلى 12 سنة، وحتى خلال 10 سنين ممكن. زين، the pregnant women advised to receive نفس الكبار تي داب during each pregnancy، خلال أي حمل. إحنا اللي هو من شو وقت تاخذه بالأسبوع 27 إلى 36 أسبوع. زين، عمدين تحمل منها طبيعي. زين، الادفيرس افكت مالته شنو هو؟ بين ريدنس وسويلنج، بين تيدنس ريدنس قصدي سويلنج. زين، تمبرتشر ممكن ان تصعد حرارته 38 او اكثر. فاول شيء انه هو المؤذي هو يسبب احمرار، يسبب سويلنج ويرفع درجة الحرارة. زين، more severe adverse reaction not common. Local adverse reaction and fever increase with the 4 to 6 doses of يقولك يعني انه اشوف severe adverse effect ماكو ويا النوع الثاني هذا severe adverse effect ماكو، بس شنو اشوف local adverse effect مزعجة خاصة بالجرعة الرابعة والجرعة الخامسة من الدي تاب اللي هي مالت الأطفال. احنا قلنا عدة 5 جرعة، الجرعة الرابعة والجرعة الخامسة حتكون الأعراض شوية مؤذية. زين، احنا بس فوق كل شيء حتى لو كانت الأعراض قوية ومؤذية باللقاح الرابع ما يمنعني هذا الشيء انه ألقح اللقاح الخامس، لازم تكمل الجرعات مالته. زين، report of swelling of entire limb. احنا swelling يعني انه يقولون سجلوا انه الرجلين اثنيناتهم انتفخن، او يعني الرجل قصدي كاملة صار بيها swelling. زين، احنا extensive swelling after يقول لك حتى السويلنج بعد الجرعة الرابعة اذا صار ما يمنعني هذا الشيء انه انا القح الجرعة الخامسة. زين، pertussis containing vaccine storage and handling.
يعني هسه هنا حيقول لك شلون نحفظه، شلون يعني نستخدمه وكذا. يقول لك اول شيء اللقاح هذا ينحفظ بدرجة حرارة من 35 الى 46. هاي الاف كنا نستخدمها قبل، بس المهم هاي مو همنا ما نحفظها. هو من درجتين الى 8 درجات ينحفظ بيهن. زين، يقول لك اذا تعدى الاكسباير مالته مستحيل تستخدمه. اذا جمد الدواء الفاكسين مستحيل تستخدمه. يعني شنو؟ اذا فات الاكسبيريشن، اذا صار اكسبيريشن ما تستخدمه، اذا صار فريزنج ما تستخدمه. احنا نحفظه بدرجه حراره بارده، اللي هي بارده بس مو جامده، اللي هي من 2 الى 8 سيليزي. زين، هسه هنا دي بي تي بيركشنز. شو اسمه التحذيرات مالته؟ يقول لك moderate to severe acute illness. التمبرتشر مالته يعني الاشخاص اللي المرض مالتهم كان متوسط الى حاد، ممكن انه تصعد درجة الحرارة مالتهم الى 40 او شو اسمه او اكثر خلال اول يومين من العلاج. شوفوا هنا نحن نشوف اعراض. هاي الاعراض كلها ترتبط باول يومين، بس وحدة ترتبط بهم 3 ايام تاخذ لها. فاول اعراض راح نشوفها انه الفيفر مالت الشخص او مالت الجنين. احنا لان هو دي تي هنا. فيقول لك اول شيء انه خلال اول يومين تلقح بهن الطفل راح نشوف درجه الحراره صعدت لحد 40. ثاني شيء ممكن يمر بشوك لايك ستيت، اللي هي هايبوتونيك هايبو ريسبونسيف ابسود، اللي هي شنو؟ بخمول وتعب، جسمه كلش تعبان، ويعني تحسه هيجي عضلاته ما يقدر يشيلها. زين، خلال همين اول يوم persistent inconsolable crying lasting اكثر من 3 ساعات. يقول لك يظل يبكي لمده 3 ساعات بدون ما تقدر تسكته. يعني احنا قلنا انه هو مؤلم هذا اسمه الادراك، حتى المكان اللي ينضرب به الابره مؤلم. زين، convulsion with او without fever occurring خلال 3 ايام. يقول لك ممكن انه يمر بتشنجات. فاحنا ايش وقت كونترا انديكيشن؟ اذا كانت الرجي طبيعي، واذا كان اكو شنو انسفال اباثي نوت ديو تو اذر. اذا صار انسفال اباثي مره من اللقاحات، احنا قلنا هو 5 جرعات، فاذا صار عنده انسفال اباثي وماكو اي سبب ثاني مقنع انه هو اللي يسبب الانسفال الاباثي غير هذا الدي بي تي دي تي بي، حضطر امنع العلاج عنه او امنع الفاكسين عنه. احنا نسي تشالنج، احنا وورنينج اميونيتي اللي هو شنو؟ التراجع اللقاحي. احنا نفس ما قلنا انه اللقاح تدريجيا تقل المناعه مالته، وممكن يرجع شخص ينصاب به على الرغم هو قبل ملقح، لانه هذا اللقاح مو لايف لونج اميونيتي. زين، احنا كفرج جاب اللي هي شنو؟ اشخاص يتلقحون واشخاص ما يتلقحون. هذا الشيء حيأثر وحيفاقم المرض ويسوي اوت بريك. احنا الحمد لله خلصت الملزمه، وان شاء الله بالتوفيق للجميع.